ليش ما بتهر لحمة الكباب من السيخ؟ أكثر الأسئلة اللي بتجيني على ال live، وهاي الطريقة الحمصية كتير مطلوبة. أول شيء فرمت البقدونس كتير ناعم، لكل كيلو لحمة حطيت راس توم، بابريكا حمراء ومعلقة ملح ودعكت، وهي أكثر شيء لازم بدها خلط منيح لمدة دقيقة، دقيقة ونص، لحتى تصير معكم بهالشكل تدبق على إيدكم. يعني بدها دعك منيح من الآخر، إذا ما دعكتوها منيح ما بتدبق معكم على السيخ. ونسبة دهنها لازم يكون 35%، وأنا لحمتي غنم وما كترت لها توابل، يعني ما بدها توابل من الآخر. هلا أول شي حطيت هون خبزة الحر، معلقتين دبس الفليفلة، قرن فليفلة أحمر فرمته ناعم، وشوية زيت الزيتون ما كترت. لازم على طريقة تشكيلة الكباب لازم تبلوا إيديكم بالمي حتى تمشي معكم التشكيلة. ومين بيعمل كباب بالبصل؟ نصيحة، اللي بيعمل كباب بالبصل جربوا طريقتي، لأنه طريقتي هي الطيبة والأصلية، وطريقة أم البصل كأنه طالعة من لحمة بصينية بالفرن يعني، وبتروح تدخني من طعمة البصل. لا شوي حدوا بصل واعملوا طريقتي وما بتندموا. لا تنسوا ال like وتابعوني حتى ما تضيعوني. سلام.